Salut à tous et salut à toutes. Salut mes chers élèves, j'espère que tu connais top, Inch'Allah Ta'ala. Et merci, premier mot, de me rejoindre à cette nouvelle vidéo. اللي فيها Inch'Allah غادي نديرو la partie الثانية Inch'Allah Ta'ala من الكونديسيونيل بريزون. إذا من بعد ما حطيت لكم البارح البارتي الاولى ديال الكونديسيونيل بريزون وتعلمنا كيفاش نديرو نصرفو في الكونديسيونيل بريزون في لي فيرب دو بروميير جروب في لي فيرب دو دوزيام جروب وبعض الافعال ديال التروازيام جروب اللي هما ساهلين. رانا دابا نشوفوا الافعال ديال التروازيام جروب اللي هما شي شويه فيهم راكم عارفين الافعال ديال التروازيام جروب ديما كيديروا المشاكل مساخيط الوالدين. ودابا ركز معايا وما غاديش يبقى عندك المشكل في بعض الافعال. تري بيان دونك حاول تركز معايا وتكونسونطرا معايا باش انك تفهم مزيان. دونك شنو قلنا لا سيونس اللي فات نتفكروا. الا كنتي مازال ما شفتيش لا فيديو ضروري خصك تمشي تشوفها باش تقدر تفهم معايا. انا غادي نخليها لك في الاي اللي غتبان لك دابا اولا غادي نخليها لك في الديسكريبسيون. دونك انتبه كيفاش نصرف انا في الكونديسيونيل بريزون. اشنو غنحتاج؟ شنو هي القاعده؟ كيف ما ذكرنا الحصه اللي فاتت ذكرنا بان الكونديسيونيل بريزون كنحتاج الراديكال دو فيتور بلس لا تيرمينيزون دو لامبارفي. يعني الكونديسيونيل بريزون كيجمع لي ما بين جوج الازمنه اللي هما الفيتور والامبارفي. خصني نفهم كيفاش ندير نصرف انا في الفيتور وخصني نعرف لا تيرمينيزون دو لامبارفي. دونك تري بيان اللي ما فهمش لا تيرمينيزون دو لامبارفي راني داير واحد لا فيديو على لامبارفي دخلوا تفرجوا له باش هكا تفهموا لا تيرمينيزون دو لامبارفي. دونك تري بيان انتبه انا عندي اليوم غنصرف اتر و افوار و الي ولا قدنا الوقت في لا فيديو ما كانش طوال نزيدو دي فيرب وحدين اخرين ما عندناش مشكل ونخليوها لشي بارتي ثالثه. هادشي الا كنت من الطلبات ديالكم. انتبه دونك عندي اتر افوار الي. دونك اول حاجه باش نفهم انا مزيان غنحاولوا نصرفوا هاد لي فيرب هادو في الفيتور سامبل ديما كيف ما درنا في لا فيديو الاولى غنحاولوا نصرفوا هادو في الفيتور سامبل. دابا راني غنصرف هاد الدراري في الفيتور سامبل. ركزوا معايا عندي اتر وعندي افوار وعندي الي. خصني بعدا نعرف شنو هو الغاديكال ديال اتر في الفيتور. شوف كيتبدل كومبليتوم وهادشي علاش هادو افعال ديال التروازيام جروب لان الغاديكال ديالهم كيتبدل ما كيوليش كيشبه الاتر ما كيوليش كيشبه الافوار. دابا ما غنحطش اتر كيف ما هو ولا نحط افوار كيف ما هو ولا نحط الي كيف ما هو. الحصه اللي فاتت قلت لكم بان جميع الافعال اللي كيتسالاو ب ار سو سون دي فيرب دو بروميير جروب سوف لو فيرب الي. دابا غادي نشوفوا علاش لان الدراري الغاديكال ديالو كيتبدل. دابا راك غادي معايا في الغاديكال. دونك ركز معايا بغيت نصرف دابا انا اتر في الفيتور. شنو هو الغاديكال ديال اتر في الفيتور؟ شنو هو الغاديكال ديال اتر في الفيتور؟ الغاديكال ديال اتر في الفيتور هو اس او ار اس او ار اس او ار اس او ار. سير على الله اس او ار هو الغاديكال ديال الفيتور هو سير سير على الله هو سير. صافي غير باش تعقل عليا الغاديكال ديال اتر في الفيتور هو سير على الله عز وجل. سير على سير يلا هو سير. دونك واخا الغاديكال ديال اتر هو سير بغيت نصرفو في الفيتور غادي نزيدو لا تيرمينيزون ديال الفيتور. وشنو هي لا تيرمينيزون ديال الفيتور؟ سي اي اس. حفظت لا تيرمينيزون قلت لك حفظها حفظ لا تيرمينيزون ديال الفيتور. حفظتيها ولا مازال؟ احفظها صاحبي راه على كونجيغاسيون راه فهمتيها ما يبقاش عندك مشكل في اللغه. دونك ها اس ها زي شنو اخر هو او ان اس فنو او زد فو او ان تي. تري بيان وهنا صرفت لو فيرب اتر في الفيتور. غنقول جو سوغي tu seras تبع معايا je serai tu seras il sera nous serons vous serez ils seront. يعني واحد لاكسيون اللي غادي نديرها في الفيتور. nous serons يعني غنكونوا باغ اكزومبل je serai un grand professeur de la langue française. غنكون احسن استاذ اللغه الفرنسيه بالنسبه لك ولا كنت بالنسبه لك وهبط كلها في لي كومونتير. يلا راني كنسهل عليك لا كونجيغاسيون. واخا انا صرفت اتر في الفيتور كنهضر معاك دابا بالزربه لانني شرحت لك في الفيديو اللي فات. افوار شنو هو دابا الغاديكال ديال افوار في الفيتور؟ ركز معايا هو اور هي ا يو ار. هذه هي الغاديكال ديال لو فيرب افوار في الفيتور. الغاديكال ديالو في الفيتور ماشي في زمان واحد اخر في الفيتور. دونك تري بيان دونك انا غادي يجي هنا وغادي نكتب له الغاديكال ديالو. ها هو ا يو ار. هذا ما تقوليش استاذ كي درتي عرفتيه ولا باش من قاعده لاكاديمي فرونسيز حطاه هكاك. هما الفرنسيين كينطقوا هكاك خصك انت تحفظوه هكاك عقل عليه. هذه من الاشياء اللي كنقول لك حفظها
الاشياء اللي كنقول لك احفظها راه كنقول لك احفظها، الاشياء اللي كنقول لك اجي تفهم اجي كنقول لك اجي تفهم. دونك ها ا يو ار، وهي شحال زوينه تكون كدير حصه وفيديو كتمتع الرضاوات. ا يو ار ا يو ار ا يو ار ا يو ار. تري بيان. ا يو ار خصوصا فاش كتكون عندك شي حبيبه بحال هادي كتصور بها، فاش كتزيد للقدام كيتبان غجيغج وكيبان لك داكشي كامل فلو ناضي كناضي. يلا ها يو ار، هذا لو راديكال ديال من؟ ديال الفيتور سامبل، لو راديكال دو فيرب افوار او فيتور سامبل. شنو غادي نزيدو دابا؟ غادي نزيدو لا تيرمينيزون. ها هو اي. يلا نحاول نشوفوا نزيدو لا تيرمينيزون باش بلا ما نضيعوا الوقت. زيدو لا تيرمينيزون غادي يولي j'aurai, tu auras, il aura, nous aurons, vous aurez, ils auront. زيدها من عندك لانني انا غادي نحتاجو نصرفو في الكونديسيونيل بريزون. تري بيان. دونك واخا غادي نمشي لو فيرب الي. شنو هي ولا شنو هو الراديكال دو فيرب الي او فيتور؟ ركز معايا. سي اير. الراديكال ديال الي في الفيتور هو اير. كي داروا لها الساد الفرنسيين خلقوها هكاك، هما داروا لها هكاك، ربي بغاه يكون ايغ في الفيتور. يعني هذه قاعده، راه ما كاينش شي حاجه اللي غادي نشرحها لك، ما كاينش شي شرح دابا حاليا ولا فهم، هذه خصك تحفظها من الاساسيات اللي خصك تحفظهم. تعقل على ان الراديكال ديال افوار وهو اور، الراديكال ديال اتر هو سور، سير على الله، والراديكال ديال الي هو ايغ، هو ايغ. هاد ثلاثه الافعال علاش بديت لك بيهم؟ لانك غتحتاجهم بزاف. هاد ثلاثه الافعال غتحتاجهم بزاف، هاد ثلاثه الافعال غادي تحتاجهم بزاف. ايغ ايغ. دونك واخا بغيت نصرفو في الفيتور، بغيت نقول غنمشي غدا للعربيه، غادي نقول جيغي، دير لها لا تيرمينيزون هنايا، دير ا اي هنا، دير ا اس هنا، دير ا هنا، دير او ان اس هنا، دير او زد هنا، دير او ان تي هنا، وها انت صرفتي في الفيتور. غادي يولي لك الحبيب جيغي، tu iras, il ira, nous irons, vous irez, ils iront. انا ما غاديش نديرهم حيتاش غادي نديرهم ونولي نكتبهم، وحنا الدرس عندنا هو الكونديسيونيل بريزون. دونك تري بيان. هاد الزرق اللي عندي مكتوب دابا حاليا بالزرق هو الجزء الاول من القاعده ديال لو كونديسيونيل بريزون اللي هو لو راديكال دو فيتور. انت محتاج الراديكال دو فيتور. تري بيان. ها الراديكال دو فيتور ها هو جبناه. عقل على ان اتر الراديكال ديالو هو سير عاود عقل عليها، وراه اس او ار. غير انا كنقولها لك هكا باش انت تفهمها وتبقى عاقل عليها. والراديكال ديال افوار هو اور، ا يو ار. الراديكال ديال الي هو ايغ. دابا اش غادي ندير؟ غنمشي نحيد عليا هاد لا تيرمينيزون ونخلي غير الراديكال. غنحيد عليا لا تيرمينيزون ونخلي غير الراديكال. صافي غنخلي غير الراديكال. انا خليت غير الراديكال. دونك لا بغيت هاد الافعال دابا نصرفهم في الكونديسيونيل بريزون. شنو القاعده كتقول؟ الراديكال دو فيتور ها هما الراديكال، هما هذوك الراديكال اللي عندي تما، كل واحد بالراديكال ديالو اللي ما كيتغيرش، وغادي نزيد عليه لا تيرمينيزون دو لامبارفي. شنو هي لا تيرمينيزون دو لامبارفي؟ يلا ا اي اس زيد. تري بيان. ا اي اس برافو. تري بيان. زيد ا اي تي. تري بيان. زيد اي او ان اس برافو عليك. زيد اي او زد. تري بيان. زيد ستة بقات ا اي او ان تي. برافو حنا ناضيين. دونك لا تيرمينيزون دو لامبارفي سي اي اس اي تي اي او ان اس اي او زد اي او ان تي. وحنا ربطنا لا تيرمينيزون. دابا اش غادي ندير؟ غادي نجي مع الحبيب ديالي وغادي نحط لا تيرمينيزون دو لامبارفي باش نتمنى انني دابا ما نصرفش فيتور. دابا لا، دابا راني غادي نصرف في الكونديسيونيل، غادي نصرف في الدرس. دابا حاليا كنصرف في الكونديسيونيل بريزون. دونك جو سوغي ا اي اس، tu serais a i s, il serait a i t, nous serions vous seriez, il serait a i e n t. Très bien. وهنا صرفت اتر فاش؟ في الكونديسيونيل بريزون. وانت وليتي واعر في لا كونجيغاسيون صاحبي، انت وليتي ناضي. يلا زيد نكملوا عاوتاني افوا نكملوا الفرحه ديالنا. جوغي. دونك دائما غادي ندير هنا ا اي اس، كذلك هنا ا اي اس، كذلك هنا ا اي تي اي او ان اس. لا تيرمينيزون كتعاون. شحال فاش كنتي صغير كانوا كيقول لك سير تحفظ لا كونجيغاسيون، سير حفظ الكونديسيونيل بريزون، ولكن ديك الكلمات راه مصوبينهم علماء، مصوبينهم بدي تكنيك، مصوبينهم بقواعد. داك الكلمه محطوطه ما جابوش وحطوها، لا شوف انا الكلمه كي وليت نجزئها لك، وليتي كل جزء من الكلمه وليتي كتشوفه بطريقه كي جيتك. يلا ضرب عليها شي كومونتير زوين وشي قليب لتحت. يلا vous seriez
Il serait A-I-E-N-T. Très bien. Le verbe aller كذلك. Donc غادي ندير له نعم سيدي AIS. وليت نعم سيدي نفتح في لا كونجيغازون وليتي كتقول AIS مع راسك. واللي هنا عندي عاوتاني AIT وهنا عاوتاني EENS وهنا عاوتاني EEZ وهنا عندي AIENT. Très bien. وهذه هي القاعده ديال الكونديسيونيل بريزون اللي كان محمق امه سيدنا محمد ومحمق جميع الوليدات ديالنا ديال الثالثه اعدادي، الاولى بكالوريا، الثانيه الجدع مشترك، الثانيه بكالوريا، حتى الناس اللي باغيين يدوزوا لي كونكور ديال لي زانفيرميي غتحتاجوا فيه الديسكور رابورتي وغتحتاجوا هذا الزمان ردوا البال ليه، خدموه مزيان وكنتمنى لكم التوفيق. نتمنى انك تكون فهمتي. غادي نكتفي بهذا القدر باش لا فيديو ما يكونش طويل عليكم بزاف. خليو لي في لي كومونتير واش تبغيو شي بارتي ثالثه ولا ما تبغيوهاش. الا كنتو واحلين في دي فيرب ديال التخوازيام جروب صيفطوهم لي وانا نخدمهم معكم في لي زوطخ فيديو ان شاء الله اللي هما جايين. وحاولوا تخليو لي في لي كومونتير شنو هما الدروس اللي بغيتو باش هكا نوفر لخوتي داكشي اللي باغيين. وي ما تنساوش جو سوي افيك فو جيسكو بو ان شاء الله، يعني معكم حتى التالي ان شاء الله. والله يسخر الامور والله ينجحكم كاملين الدراري. راني معكم وما تخافوش. وكان معك خوك يوسف فارس. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ونتمنى تكون استفدتي وتمتعتي معنا في لا فيديو. يلا نخلي لك الراحه.